اللي طلب حاجه كده ربنا ينولها. في اي مشكله واجهتك جوه اي حاجه؟ والله كل حاجه ماشيه تمام وكل حاجه ماشيه حلوه. نفسي في كل حاجه بقى، كل حاجه حلوه حوالينا كده. انت شايف المرشح اللي انت انتخبته ده هيحقق لك كل ده؟ لا راجل ان شاء الله بامر ربنا يحقق معانا ان شاء الله. الناس اللي ما نزلتش دي يقول لك انتوا خسرتوا كتير. بقول لهم خسرتوا كتير قوي ان انتوا ما اتخذتوش.